السلام عليكم، كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غنشوفوا طريقه تحضير طورطه ديال تيراميسو. كيجي الشكل ديالها راقي والطريقة سهلة في التحضير. ندوزو المقادير. عندنا واحد العلبة ديال الماسكاربون ديال 250 غرام، واحد العلبة ديال flan vanille، واحد العلبة ديال 200 ملي ديال ال crème fraîche السائله، عندنا القهوة السائله، عندنا البسكويت الخاص بالتيراميسو، كذلك عندنا البودره ديال الكاكاو، السكر glacé، كاينه واحد الكاس كبير ديال الحليب. صافي، هادو هما المقادير. غنبداو في طريقه التحضير. بالنسبة لطريقه التحضير، فكناخذوا داك ال flan ديال ال vanille، كنعملوه في كاس ديال الحليب، كنحركوه مزيان عاد باش كنعملوه يغلى على النار. ملي كيغلى كنحيدوه، كنخليوه جانبا. واحد الانية كنوضعوا داك الجبن ماسكاربون، كنزيدو عليه الكريمة السائله، كنحركوهم غير بالملعقه بلا طراب كهربائي بلا حتى شي حاجة. عاد فاش كنضيفو ديال داك flan وكنحركو مزيان مزيان، دائما كنحركو غير هاد ال fouet هادي، يعني غير بالطراب اليدوي فقط، حتى كتنسجم المكونات مزيان مع بعضياتها. بعد ذلك كنجيب واحد القالب اللي كيكون دائري وكنعملو فيه البسكويت ديالنا. طبعا بعد ما كنعملوه في القهوة، هذه قهوة العادية ماشي قهوة سريعة الذوبان، طبعا كلشي كيعرف كيفاش كتحضر القهوة. صافي، كنستمر على هذا الشكل. هذه الطبقة الاولى. من بعد كنوضعوا تقريبا نفس القياس ديال الكمية الكريمة على الوجه، هذا باش كنعملو الطبقة الثانية. ملي كنساليو من وضع الطبقة الثانية بحال هذا الشكل هذا، كنوضع على الوجه باقي الكريمة اللي عندنا. كنحاولوا ندهنوا الكريمة على الوجه ونوصلوها من جميع الجهات في القالب. طبعا عاد باش كنعملوا البودره ديال الكاكاو. طبعا الكاكاو اللي كنستعملوه في التيراميسو كيكون دائما هو داك الكاكاو الخام، يعني المر. حتى هو كنوزعوه على الوجه ديال الطرطه ديالنا كاملة، كنغطيوها مزيان بالبودره ديال الكاكاو. اخير كنجيب واحد الورقة كنكتبوا عليها عيد سعيد 2022، ان شاء الله يدخل عليكم بالخير والصحة والهنا وراحة البال باش ما كتمناو في الحياة ديالكم. وكنرشوا عليها السكر glacé. من بعد كيبقى لنا غير ندخلوها النيفيرا وتيراميسو شحال ما بقى وقت طويل في الثلاجة فكيجي رائع المذاق ديالو لذيذ. وهكذا كنكونوا سالينا هذا الفيديو هذا. كنتمنى هذه الوصفة تعجبكم. شكرا لكم، شكرا للمشاهدة، على التشجيع، على الدعم. السلام عليكم.